على صوت انفجار ضخم جدا جدا جدا. لم نعهد هذا الانفجار من قبل، احنا سمعنا صوت صواريخ قبل، ولكن هذا برميل متفجر يعني اللي صحينا عليه. نزلنا نجري على صرخات الناس وشغلتهم كجيران. جينا ننقذ، فيش كهرباء، كانت الدنيا عتمه كانت، اضطرينا ننقذ على جوال، على كشاف الجوال. للامانه لما جينا وصلنا الحدث وصلنا المكان كان مناظر تقشعر لها الابدان، يعني شهداء كانوا متناثرين مطرح ما واقفين هنا اكثر من 10 شهداء. مربع كامل تم ازالته الليله. كمان الغريب في الامر انه كان في تحت الانقاض ناس صرخات استغاثه كانت تستغيث فينا، واحنا مش قادرين نعمل لهم من حاجه. حتى الان هم تحت الانقاض، يعني هاي مر اكثر من 12 ساعه هم تحت الانقاض، احنا مش عارفين هم احياء هم شهداء، مش عارفين يعني حتى الان. معسكر النصيرات يباد بصمت، جرائم يومية، فيش ليلة إلا بكون هناك جريمة، هناك شهداء ليليا ليل نهار. وكمان الطيران الإسرائيلي لا يبارح سماء انصراف نهائيا على مدار الساعة. هناك قصف، هناك شهداء، الكوات كافر بتفرقش المنطقة، قتل على مدار الساعة. كل ما بيحكوا في تهدئة، كل ما الناس بتتأمل بتصير مجزرة جديدة، الناس بترجع تنتكس، بتنصدم، ما بتعرف يعني. الواحد بطل يتأمل، يعني يقول في تهدئة ما بيصدقش، بطل في أمل، بطل في أمان. أصعب منطقة في كل القطاع انصراف، لأنه الواحد مش آمن ولا في بيته ولا في أي مكان، ما بيعرف متى بينزل عليه الصاروخ، متى بيجي أجله، متى هيستشهد. الواحد قاعد على أعصابه في هذا البلد.